هدل وعمى وعري ورياك وانخيت علي يجيبك الراس انتلف. انقلت جدم شبر وارشست وانخت ريول وحدبت والدرب عيه. اختنج واسعل واغص وارتبك وانفيت بطريقك هذا حد ممشاي. انهجم بيتك سهم فرقاك وين فات بزراديم وهو الله احتصر بيه. عليمن لايمتني الناس ريال احبك والعشق مو كيف. رايال محمد ورخصت لي بسعر ريال اشتريتك ها غلاتك صرت بيه. سفينة شوقنا على الراق شلها ولو هجرك اعصاب الراس. الشماتة بهالحكي الموزين شلها وانت الباري مستنقيك ليه. بطيت بي حل برزخ وربطاك يمن شايل لي كم خنجر. يا ولف مناخذك بيدي وربطك بشباك اخو زينب تطبيه. اعثر واقول اليهوى زلمه معدل والغصن يعثر بس بعد ما يذبل. السنبله والماي وضلوع القاع يتخورسن قدام عين المنجل. الماي اعمى القاع حطت له عيون تفتح صدرها قبال شوفه ويندل. تتشمخر سنون المناجل عالقاع لو شافن الماي بزرحن حول. ما بين خد الماي وعروق القاع عشرة محاضن بينهم ما تنمل. الروج بيده يطول لسان الماي، الريح بيده يطول لسان الماي ويخلي قرآن الجرف يترتل. صوت النهر ما فزع جروفه وقام خلى المساحة برقبته تتمحجل. سلامتكم.